الو الو، السلام عليكم، معك امين من طرف اوراسكوم تيليكوم الجزائر. الو الو. سلام سلام خويا، زريتنا. Non، راكي مع امين من طرف اوراسكوم تيليكوم الجزائر. سيدتي، تم تحويل المكالمة تاعك اوتوماتيكيا عندنا مركز الاتصالات. سمحي لي نفهمك علاش. امين خو فاطمة الزهراء. Non، ماشي فاطمة الزهراء، انت ما تقدريش تحكمي، راكي طيحي عندنا مركز الاتصالات. سيدتي، الخط تاعك راه موقف بصفة مؤقته. فاطمة الزهراء. ماشي خو فاطمة الزهراء، انا يا قلت لك نخدم في جيزي انا. بس هي دروك عيطت لي في بات. Non، إيه، الخط تاعك راه موقف بصفة مؤقته، ما تقدريش تعيطي. كيفاش؟ الخط تاعك راه موقف بصفة مؤقتة، ما تقدريش تعيطي سيدتي. الو. اني معاك خويا. سيدتي، دوك نفهمك علاش قلت لك. سيدتي، المكالمة تاعك راهي تم توجيهها اوتوماتيكيا عندنا في مركز الاتصالات، وعلاش الخط تاعك راه موقف بصفة مؤقتة، وهذا لمصلحتك، لاننا حاولنا الاتصال بك عده مرات عن طريق المكالمات الهاتفية وعن طريق ال SMS، لكن دون جدوى. انايا من جهتي سيدتي حنشغل لك الخط تاعك باش تقدري تتصلي من جديد. نطلب منك برك تعطيني بعض المعلومات الشخصية تاعك. اعطيني اللقب والاسم تاعك من فضلك. ميموني خيروره. ميموني خيروره. الاسم هذا تاعك خيروره؟ هي خيروره. دقيقه، ميموني. اي، بس راهم يعيطوا لي. يعيطوا لك، بصح انت ما تقدريش تعيطي. راه دروك راه يتصوني، قال فاطمة الزهراء تعيط لي. Coupez coupez، راني محتاجه فاطمة الزهراء، انت ما باش تمسخر بيا. معليش نتمسخر بك، راني نعيط لك من جيزي. سيدتي، انت la puce تاعك هذه راهي مكوبيه، انا كي حابة نكوبيها لك. ال numéro تاعي. جيزي، انا جيزي يا ربي يا. راك تسب فيا. مانيش نسب فيك، قلت لك انا جيزي جيزي، الخط تاعك راهو مكوبي. خد الصحة، الساعة فاطمة الزهراء كي قالت لي بنعاود لها وانت هضرت معايا. سيدي، ماشي سيدي عقلية تعطيني numéro تاع راجل. ماشي numéro تاع راجل يا سيدة الكريمة، يرحم بابك، فهميني يا فهمي. الخط تاعك راهو مكوبي، طحتي في مركز الاتصالات تاع جيزي. ايوا نتوما لكم ديروا هكا. انا نديرو هكذا لاخاطش انت ما عندكش contrat، راح نقطعوا لك انت كون ما تعطيناش اللقب والاسم ديالك. نقول لك انا فاطمة الزهراء تعيط لي. سيدة، اعطيني العنوان تاعك من فضلك. نسكن، كيف هو العنوان تاعي؟ العنوان وين تسكني؟ نسكن في شلف. وين في شلف؟ نسكن في شلف في الحرشون. حشوه؟ حرشونه. حرشونه. والحي تاعك واسمه؟ حي الحرية. حي الحرية. هاي معك بطاقة التعريف تاعك؟ لا لا، بابا يخزن الورقة تاعنا. باباك يخدم الورق تاعكم؟ اي، يخبيهم في الخزانة. صح، قولي لباباك هدايا يجيب بطاقة التعريف. جيب، انت عندك بطاقة التعريف؟ عندك بطاقة التعريف تاعك عندك؟ بابا ما يعطيهاليش، يقول لك يبغى تاع عقدي. ماشي تعقدي ولا سيدتي، لازم تجيبي لنا بطاقة التعريف تاعك للمركز خدمات جيزي. خاصة هذيك نعقدوا بها حنايا برك. ماشي تعقدي ولا، جيبي لي بطاقة التعريف تاعك لمركز خدمات جيزي باش نتأكدوا من الهوية تاعك ونعاودوا نطلقوا لك الخطة تاعك تولي تقدري تعيطي. تسمى بلدية تعقدوا عندكم. ماشي بلدية، مركز خدمات جيزي سيدتي. علاه جيبي لنا البطاقة التعريف تاعك لمركز خدمات جيزي هي و la puce تاعك، فهمتيني سيدة خيرورة؟ خيرورة ايه. ايه خيرورة، جيبي لي بطاقة التعريف تاعك و la puce لمركز خدمات جيزي تاع شلف، تعرفيه وين جاي؟ ما نعرفش، بابا ما يخليناش نخرج، كي نقول له عطيني ديك بطاقة التعريف يقول لك راح تعقدي في البلدية. بصح ماشي احنا ما قلتلكش روحي تعقدي ولا ماشي تعقدي ولا، جيبي لي بطاقة التعريف نشوفوها برك، هذا ما كان، ما تعقديش. يقول لك كي نقول له تعقدي في البلدية. صح، روحي انت وياه، روحي مع الاب تاعك ويشوف. وين الوالي؟ ماشي والي سيداتي، تسمى انتم بطاقة التعريف تعقدوا بها برك. لازم تحاقيها هنايا، لازم باش نخدموا لك contrat. Contrat؟ تسمى إيه، دون ال contrat. الشهود وكاع. ماشي شهود سيداتي، ماشي شهود. وانا مش سيده. وشنو انتيا؟ انا انسه. معليش انسه، انا نقول لك سيده باش نكون مقادرك، تسمى باش ما تقوليش هذا إيه يتبلى الله فيا ولا. يسلمك، الله يسلمك. صح، فهمتيني سيده؟ نعم. عرفت تولي بان سيده. ان شاء الله على ربي، ان شاء الله. برك نطلب منك سيده ميموني، نطلب منك تجيبي لي بطاقة التعريف تاعك و la puce لمركز خدمات جيزي. صح انت هكذايا باش شنو تقول لي؟ من فضلك ما انت متزوج. من فضلك ما تهضريش هضره الزايدة هذه. نطلب منك تجيبي لي بطاقة التعريف تاعك و la puce. انت متزاير. صح معليش، إيه، انا متزاير صح، معليش خليني نهضر معاك ونفهمك. تعال قول لي انت متزوج بس. مزوج. سعدها المرأة اللي متزوجة بك. الله يسلمك. صح سيداتي، ما تكمليش، خلينا معك. اسمها؟ سيدة خيرورة، سيدة خيرورة. ما تدليش هكا، حتى اسمي مش شكون سماك؟ انا راني نهضر معك سيدة. سيدتي، أنا نهضر معك. أني معاك. صح، من فضلك. عاود لي اسمك، يسموني. خيرورة. ايه بلاش كنت تقول لي خيي ومش عارفه كنت تمسخ. ما معليش، جاني الاسم ديالك bizarre، هذا ما كان. هما سموني خيرون، قال زعما في الدار زعما مخنسيني يعيطوا لي خيرونه. بصح في بطاقة التعريف تاعك واش مكتوب؟ خيره بنت معمر. خيرة، ما تقوليليش خيرورة. في الدار خيرة. مخنسيني يعيطوا لي خيروره. بصح في بطاقة التعريف تاعك واش مكتوب؟ مكتوب خيرة. قولي لي الاسم سموني ديالك. خيره بنت معمر. خيرة بنت معمر. واه، وانت كي سموك؟ معمر. وانت كي سموك؟ معمر، واسمني امين. ساعدك اسمك شباب، انا يما ما بغاش كاع تسميني اسمي شباب، والله نظل نزعف عليها. معليش سيدة خيرة، نطلب منك تجيبي لي بطاقة التعريف تاعك و la puce لمركز خدمات جيزي من فضلك. ما تروحيش تعاقدي، تجي ارواحي انت وباباك وجيبيها لنا من فضلك باش ما والله يضربني. لا لا لا، ما نقولوش هضر باش ما- معاك، يقول راني باغي نتزوج بها. اه. انت هضر معاه، ماشي انا نهضر معاه. واش راح نقول له انا؟ ما يبغيش يقول لي شديري بها بطاقة التعريف ويقول له هي تجي معايا. من فضلك ما تهضريليش هضره زايده. نطلب منك تجيبي لي هكذا شي شغلك هذه، تجيبي باباك ما تجيبيش، تجيبي لي la carte هكذا. انا راني فهمتك، قلت لك عندك délai هكذا باش ما نقطعلكش الخط تاعك. جيبي لي بطاقة التعريف تاعك و la puce لمركز خدمات جيزي تاع شلف. la puce ثم تدوا لي كلش انا هنا داك ال portable ثاني. ما ندولكش، نشوفوهم برك، ما تبه كلش تقول لي صح، مزيان نزوجكم مزيان، تدوا لي صالحيو. ما نتزوجش، ما قلتلكش نتزوج بك انا، ما نسحقكش. انت متزوجة باغي تجيني الزوجة. موزة ريحي، ما تمهبلي عليا، يرحم باباك، راني نهضر معاك gentiment، ريحي ما تبهلي. إيه، صاي يعني مريحه. ايه راكي كبيرة خلاص، ريحي. انا قلت لي ما ندي la puce تاعك انا. ما نديهاش، نشوفها. Bon mademoiselle، راكي ضيعتي لي وقتي. كيان. هذا مع راكي ضيعت. الخاطر. ها؟ علاش تحوسي تفهمي مع من راني نهضر؟ ها انت هي تهضر معايا ومع وقت اخرى وهضر معايا انا وحدي. متموزة. مع فاطمة الزهراء واه. ماشي متموزة، يرحم باباك. Bon ما تخلينيش هنا نكوبي لك la puce تاعك انا نعبس والله قفنا ما كنت نكوبي لك تهضر معايا. la puce تاعك متموزة. انا فهمتك، قلت لك جيبي لي بطاقة التعريف تاعك مركز خدمات جيزي. عيط لي، عيط لي خيرورة باه نعبر لك معايا. مانيش معاك، كيفاش راكي معايا هذه؟ هاك معايا ولا مع مرات. صح خيرورة. صح. صح، جيبي لي بطاقة التعريف تاعك لمركز خدمات جيزي هكذا. دابا الا بغى يزوجني يجي ثاني. نهضر معاك غادي ايه. اسمعي، تسكني في الجبل وكي دايرة هكذايا؟ لا لا، نسكن مع الدجاج والنعاج. ما تسكني مع الدجاج والنعاج، راكي دايرة هكذا تمهبلي عليا. نساعدك عندكم الفوتاي.